مساء الخير عليكم. على بالكم درت زوج تاع les vidéos اليوم ولا ثلاثة ولا أربعة ولا أكثر، وكاع راحوا لي. وليت كل ما نسجل فيديو تتقود هنايا وتروح لي تتربى، تقول تفيحلت، قلت هي بلا فيديو. هي هادي شحال ما درتش les vidéos. الواحد على بالك كي يطول كيما هاك يولي ما يعيناش كاع يجي، زعما تولي في حياته affaire وحده اخرى، ويولي كاع ما يجيبش يجي، يولي كي يجي درك على الفيديو نقول شنو ندير، شنو غادي نقول لهم. Donc voilà، شي غادي تقول شعري صاي كاع لاحظتوه déjà. Problème مع شعري c'est que رحت اليوم عند الكوافور سيدي، هيا ردت لي راسي كل جابيه، زعما شمتتني كيما نقول حنايا. شادرتها خلصها ورحت. هذا ما كان شادرتها les derniers temps. هذه زعما نديرها، ما عنديش ندير فيديو، غادي نديرها زعما غير باش ندخل في الموضوع، زعما باش نحط كراعي ونقول بلي صاي عاود درت فيديو وراني هنايا وكلشي، زعما كيما هكا تجي شي موعظه، تجي la dynamique كيما نقولو. انا باش نقولو la dynamique بالعربيه وقيلا كاع ما كايناش. زعما كي دير حيه تبغي تزيد دير كيما هكا، كيما كاين بزاف اللي مثلا يدير حيه يبغي يزيد يدير. نعطيكم un exemple، كاين مثلا اللي يكذب كذبه صغيره كيما هكا، من بعد باش هذيك الكذبه يرقعها يليق له يزيد يكذب، ومن بعد plus تغلط عليه الحبل plus يزيد يكذب. ومن بعد واحد الوقت يصيب روحو بدا غير بكذبه صغيره كيما هكا. مثلا هو شرا الصباح لله كيما هكا، مثلا شرا، نقولو خرج يشري مثلا قابصه تاع حليب، قرعه تاع حليب كيما هكا تاع دراري، ومن بعد يقول لك شريت des croissants، زعما شرينا des croissants للدار، وكاع ما شريهم، صراحه ما عامين ما كلاهمش. كي كذبه كيما هكا ما تزيد تروح تروح تروح، تولي راني عايش في استرالي ولا امريكان ولا ما تحسش كاع، ولا راني شاري ما تحسش كاع عشان شاري وصراحة كيما هكا. على بالكم زعما غير من البرا والخيط كيما نقول. هيا قلت لكم انني باين نخلق dynamique كيما هكا، لا ما نقولش نخلق، استغفر الله يا ربي، يقول نجعل. Donc انا بغيت نجعل dynamique كيما هكا، نجي نهضر، هيا بعد الهضره تجيب الهضره، الهضره تجيب اختها، ورانا مقصرين مع الناس الملاح. اش بغيت نقول لكم، زعما هاد الجمعه اللي فاتت هادي زعما واحد الخبطه، زعما خبطه تاع كلاب جماعه، زعما الفودكا تحكي له تتسيب تسيب في الموزايا، لا خاطرش بديت نسمع واحد الاغنيه كيما هكا، زعما غير مكسر فيها راحت روحي كيما هكا. نشوف يوتيوب، نشوف الاغنيه تاع بكري كيما هكا تاع الهند القديم، اي في واحد الضربه طاحت واحد الاغنيه تاع خالد والشاب انور تاع صلوا على النبي صحابو 10. هيا زعما هذيك الاغنيه جابت لي كيما نقولوا la nostalgie، زعما خممت واحد الوقت اللي ما راهش existé، ولا كاين اللي قالوا لي ما راهش، عمرو ما exista هذاك الوقت، exista غير في راسك. Donc هي انا قلت دورتها شراب، قلت اليوم حق ولا باطل، قلت اليوم خبطها خبطه تاع نعطي قلبي، عطيت قلبي كيما هكا، انا كدمرت زعما تاع الصح، زعما كي الليله. هي كي تجي تشوف كاين بزاف اللي مثلا يسمع ديك الاغنيه دوك يسمعها européen ولا كيما قاري عربيه ولا ما داخلش في الثقافه. انا تشوف الفرق بين اللغه والثقافه، هي الوارد على اللغه والثقافه. نقول لكم تخيل واحد كيما هكا يقرا العربيه، زعما européen كيما هكا يقرا العربيه، اي يتعلم العربيه مليح، يسمع ديك الاغنيه تاع صلوا على النبي تاع خالد وانوار، شي يحسبها اغنيه تاع الدين، يقول لك oh c'est un chant religieux هذا كيما هكا تاع الدين. وهي في الحق فلواس، هذه الاغنيه تاع خبايطيه déjà خبطوا عليها هذه في واحد المستغالي. Donc يحسبها اغنيه تاع الدين، تروح عليها عنده اللغه بصح ما عندوش ثقافه. تسمى كيما هكا تصيب بزاف عندنا حنايا كيما هكا العرب مساكين، تصيبهم مثلا يهضروا فرنسيه بصح ما عندهمش كاع الثقافه تاع l'occident. نقولوا حنايا صار لهم كل واحد زعما كيتعلم اللغه بصح ما يدخل ما الثقافه ما داخلاش في راسه، تسمى malgré كيفهم اللغه ما يفهمش المعنى، ما يفهمش المقصود كيما هكا. كاين بزاف فرق بين اللغه وبين المقصود. وكاين بزاف ثاني اغنيات دينيين اللي هما اغنيات اشراب مثلا، على خاطر الناس، نعطيكم مثال، بصح راه يعطيك مثال ليا. كاين بزاف الناس اللي تسبهم خباطيه بصح تسمى عندهم ايمان كبير بزاف، لا خاطر هي الايمان والشراب ماشي زعما حياه متناقضه، كيما نقولوا الحجاب والايمان ماشي حيه واحده تجبد الاخرى. ما الواحد ما يخممش كيما هكا. حنا عندنا بزاف في الجزائر نخدمو غير بالمظاهر. عندنا مثلا نديرو مجموعات، des groupes كيما نقولوا حنا، des groupes كيما من كنا صغار، يقول لك مثلا قلب خوبيشات، قلب خوبيشات حمراء وقلب خوبيشات زرقاء. وديرهم مجموعة تاع خبيشات des couleurs، خبيشات ما عرفتش يقولون بالفرنسي، en tout cas خبيشات. Donc شي يقول لك حنا نخمو كيما هكا، نقولوا هذه خبيشه. Donc نشوفوا مثلا وحده متحجبه ولا اللحية ولا، نقولوا اللحية والحجاب والايمان داخلين في مجموعة واحدة، ونقولوا الشراب والصوالح والايمان ما دخلش في مجموعة في رحبه. وهي على خاطر عندنا التخمام حنا تاعنا حابس في الجزائر، نخدموا غير مجموعة غير des blocs كيما هكا نخدموا بيهم، غير زعما تخلط شوية دعوه يحيروا كيما هكا نقولوا. هي c'est بزاف خبايريه بصح عندهم الايمان تاعهم fort كيما هكا، و c'est بزاف زعما متحجبين ولا ما عندهم اي ايمان. تحسب ثاني متحجبين عندهم ايمان، خبايريه ما عندهم ايمان، ما تحسبش كيما هكا. مثلا واحد كيما هكا انا خبايري ما عنديش ايمان مثلا، exemple، هذا غير exemple نعطيكم. Donc كنت نعرف واحد السيد كيما هكا يحكوا لي، ما نعرفهاش direct بصح نعرفها indirectement، نقول يكب كيما هكا الجماعة يكبوا لهم في الشراب، هيا في الوسط راه يكب قرعة trois شادي، يحط القرعة يجبد واحدة أخرى، يحل قرعة زوجة تاع روج كيما هكا، من بعد يجي يسربي. فاللي يجي يسربي ما يعرفش لما كان يسربي، يشوف الكيسان كيما هكا يغلط، يسربي الواحد كان déjà سربى له، يقول لها استغفر الله يا ربي انت سربيت لك. راكم تشوفوا هاد الناس كيما هكا هما خبايرية بصح هما عندهم حسب واحد زعما قراب ربي، راكم فاهمين كيما هكا، عيني باغي يخبط يجي مع ربي نيشان كيما هكا، يجي مع ربي نيشان، قال ربي راه اليوم في خاطري الروج راني باغي نشرب، يروح زعما يشرب. مثلا نحكي لكم على ربي انا ماشي هضرتي هذه، normalement ماشي هضرتي. Donc غير فات لي في راسي كيما هكا بغيت نقول لكم، وهذه زعما غير رجعه يوتيوبيه تاع عيطوها رجعه يوتيوبيه. يعني انت بغيت تعاود تولي اليوتيوب كي يكون هادشي عام longtemps ما جيت، تقدر تدير واش غادي نقول اليوم، كي غادي ندير خايف كيما هكا واش غادي نقول لهم، العيرب خاطر كاين كاميرا موراها عيرب والعيرب اللي تهضر معاهم، نقول لهم درت عندي فيديو لكم بصح كتبت عليكم في البداية تاع الفيديو، قلت لكم حيرت هي قليه، هي نقول لكم وراها هي وحده من les vidéos اللي درتهم، ماشي تاع راحت لي، انا فاصيلها كيما هكا، غلطت بزاف في القول على بالكم، كنت نهضر على العيره، راني مربط بزاف على العيره بهاي الايامات على بالكم، كنت مغلط في القول و هيا قلت لا قلت شي قلت فيها هذه فاصيلها، خاطر قلت زعما كاين الفرق بين جزائري وواحد اخر، des fois احيانا الفرق بين جزائري وواحد اخر يكون كبير على الفرق اللي كاين بين بنادم والحيوان. هذه هي الهضرة اللي قلتها، زعما قلتها هذه هضره شوية واعرة، ماشي واعرة هي بصح، هي كي دير تشوف هي الصح. خاطر حنايا الجزائريين قلت هاد الهضرة ثاني، هاد الفيديو ثاني قلتها فيها على ديك الهضرة غادي باش نقولها، قلت بلي حنا جزائريين والقحاب زعما بصح، هي بصح ماشي قليله. طبعا علاه حنا في الجزائريين زعما ما على بالناش عشان نتبعو انا crise تاع identité كيما نقولو، حنا ما على بالناش حنا شكون، ملي سقال لينا غير نديرو كيما كنحوسو على رواحنا. تسمى الجزائري يبقى له غير الحي اللي بناها روحه هو، تبقى غير الصوالح زعما الحل اللي صابه هو بصفة personnelle، ما صبناش حل جماعي لينا كاع. Donc كل واحد صاب حل personnel. سمع على هذيك الطريق تصيب فرق كبير بين الجزائري وواحد اخر. ممكن نقولوا les Français ولا les Allemands ولا عندهم ثقافة نقولوا homogène، ماشي كيف كيف، ماشي كاع les Allemands كيف كيف ولا كاع les Français كيف كيف، ماشي نقول في الهضرة، بصح نقول بلي كاين حياة homogène بيناتهم. حنا الجزائريين on est hétérogène، ما تصيبش زوج جزائريين كيف كيف، الجزائريين متباعدين بزاف على بعضهم بعض في les valeurs تاعهم، في الثقافة تاعهم وكل شيء. على هذه حنا الجزائريين نخافوا بزاف من الجزائريين الاخرين، ماشي نخافوا من الجزائريين الاخرين، نكرهوا الجزائريين الاخرين. في الخارج مثلا كيما هكا تكون حفلة ولا كيما هكا يجوا صحاب كي des Européens كون او اسمح لي فلان انت جزائري ورانا عارضين واحد جزائري اسمه كريم، s'appelle كريم. شفتوا les Français كي quand ils prononcent زعما les noms تاع العرب، زعما كيما تروح حنايا العرب عندنا les noms تاع يجوا شوية خشان كيما هكا، يجي رجله كريم قاده باللمو. بصح كي les Français يبرونونسوهم زعما يجيبوك les lettres كريم محمد et tout، انت تحيد زعما كلمة كاع ما تعرفهاش. هي انت يقول لك راه كريم il sera parmi nous à la fête، يقول لك ارواح انت جزائري، هي يقول لهم لا خطيني من ربع شي، هما يقول لك bien gentil، non il est gentil كريم، c'est un bon pote، il est gentil. يعني انت plus تقول gentil انت plus تبغي تهرب. علاه طولنا نخافوا من بعضنا بعض، وين نخافوا من بعضنا بعض؟ الحق كاينه هذه، لا خاطرش العيرب زعما surtout في الخارج، زعما العيرب في الخارج. تخاف منهم خوف شديد زعما كيما هاكا على بالكم. دخل لي الشك دوك شفت كيما هاكا بوطونه حمراء، قلت لها رباني ما درتش عليها هاك، ترى روحك المهبول، ما درتش عليها هاك، لا درت عليها هاك. 10 دقايق كملوا مع ربنا نديرو حب الخف. خليكم بالسلامة، تهلاو في رواحكم، نولي نهار آخر.